السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن حال ان شاء الله. في هاد la vidéo جديدة النصائح ديال كيفاش تشريو الحويجات ديالكم بطريقة امنه عبر الانترنت. يلا نبداو مع النصيحة رقم 1، التسوق الالكتروني. البنات كان من شحال هادي ماشي عاد، يعني كانوا الناس كيتقداو من شحال هادي، ولكن فوقاش هادشي ولا عالني؟ ملي بدات كورونا هادشي ولا، يعني ولا بزاف. ولاو الناس بزاف اللي ما تيقدروش يخرجوا ولاو كياخذوا الحويجات ديالهم عبر. اول حاجة قبل ما نمشي ناخذ حوايج جداد، نمشي للماريو ديالي نشوف داك الحوايج اللي انا ما عندي ما ندير بهم واللي ما كنلبسهوش من شحال هادي، الا حقاش الكثرة الحوايج بزاف تيوتروا وتيرونوا لينا الماريو ديالنا. مثلا نشوفوا الاساسيات، ناخذوا الجينزات اللي عندنا، ناخذوا الجاكيت اللي عندنا، المهم الحاجة المهمة الاحذية، السبرديلات ديالنا، داك الملابس الاساسية، ودوك اللي ما عندنا ما نديرو بهم نقدروا نعطيوه لشي واحد يقدر يستافد فيهم اكثر منا حنايا. دوزو رقم 2. تاني حاجة البنات اللي هي ضرورية ومؤكده هما المقاسات ديالك. ضروري خاصك تعرفي المقاس ديالك، وماشي اي حاجة كناخذوها من الانترنت كتكون جاية معنا نيشان. الا كنتي ما متاكداش من المقاس ديالك، ما عارفاش واش ال M ولا ال S ولا ال XL ولا هذا، غتمشي عند اقرب خياط عند حداكم وهو غادي يعبر لك بالسنتيم. راه ملي كتمشي كتقراي داك الوصف او المقاسات، راه تيكونوا حاطين لك واحد الجدول وفيه المقاس بالسنتيم، هذاك هو الحل الانسب. ثالثا ضروري خاصك تقراي الوصف ديال الثوب اللي بغيتي تاخدي، لحقاش ماشي الاغلبية ما كاينش داك الثوب اللي كتشوفيه هو اللي كيوصلك، والاغلبيه ماشي اللون اللي كتشوفيه هو اللي كيوصلك. مثلا كتشوفي اللون الازرق يقدر يوصلك فاتح ولا هذا. ضروري تقراي الوصف والتعاليق ديال البنات اللي شارين داك اللبسه اللي انت بغيتي. فلهذا واجب عليك تدقي في اللون اللي انت بغيتي. رابع حاجة خاصك ضروري تعرفي الوقت المناسب باش تسوقي فيه، لحقاش اغلبية ديال les marques العالمية كيديروا تخفيضات في انتهاء الموسم، انتهاء الموسم، كل موسم، اما الشتاء اما الصيف، وفي راس العام وفي العيد المرأة وفي نهاية العام. خامسا ضروري تعرفي سياسة الاسترجاع، حيت الاغلبية ديال les marques كيديروا معاك داك مثلا بحال هكا شهر، الا ما جاتش قدك البياسه تقدري ترجعيها ليهم ويردوا لك الفلوس، ولكن شي وحدين ما تيبغيوش يردوا لك الفلوس، ولكن غير تيبدلوا لي. واخر حاجة البنات هما طرق الدفع الامنة. طرق الدفع الامنة هما les marques او الشركات كيبغيو تخلصي مع طريق ال PayPal او لا Visa card او لا ماستر كارد، ولكن الشركات الوهمية كيبغيو داكشي كاش. ولكن غير انت بصراحة غير نتوما والزهر ديالكم يقدروا كاع تعطيهم Visa card او لا ماستر كارد او لا PayPal وكينصبوا عليكم، وكاين اللي كتعطيهم فلوس ما كينصبوش. المهم داكشي غير على حسب الضمير ديال الواحد. كاين اللي خصوصا هادشي ولا النصب بزاف عليه، واحد غير يحضي راسو وصافي. كنتمنى يكون هاد la vidéo هذا نقصت لكم بزاف، راه كانوا نقصت لكم داكشي اللي ماشي مهمين بزاف نقصتهم. كنتمنى يكون la vidéo يعجبكم. بسلامه.